بحلقة جديدة من فنان من الذاكرة. معنا فنان جديد، وهالفنان الجديد بده يقلنا غنية كثير حلوة. شو اسمك؟ اسمه سليمان العمطوري. شو بدك تسمعنا يا سليمان؟ يا طالع صوت الجبل. اسمع اسمع، ويسمعنا يا طالع صوت الجبل. يا بس بكتبهم منيح. بدك تجلس الكاميرا هيك ما بصور. و please طلع فينا وتحط. علي علي صوت كثير يعني يا طلع بالكاميرا. يا طالع صوت الجبل بوس الترابو.